اهلا بيكم في حلقه النهارده اللي مفيش فيها نفس يتاخد. انتوا متخيلين ان الشخص اللي شايل العيله كلها على كتافه وبيدافع عن الكل فجاه يلاقي الكلبشات في ايده؟ اللعب بقى على المكشوف، والطعنه جت من القريب قبل الغريب. ارتان المحامي المحترم خلاص بقى وراء القضبان، واسيا قلبها محروق ومش عارفه تروح فين ولا تيجي منين. هل امير بقى الواطي هيعرف يكمل لعبته للاخر، ولا فيراري اللي فاكره نفسها ذكيه هتلبس في الحيط؟ ركزوا معايا علشان كل كلمه هنقولها النهارده هنفصص فيها الحلقه حته حته، وهقول لكم اللي محدش خد باله منه. يلا بينا. الحكاية بدأت من مطرح موقفنا المرة اللي فاتت. فيراري اللي الشيطان ممكن يتعلم منها قعدت تخطط وتدبر لحد ما لفت دماغ أمير، وقدرت تقنعه إنه ملوش مخرج غير إنه يبيع أرتان ويروح يشهد زور ويقول إن أرتان هو اللي وزه وهو اللي حرضه علشان يقتل هداية. وطبعا أمير اللي ممكن يبيع أبوه علشان قرشين وافق من غير ما يفكر. وفجأة والناس قاعدة في أمانة الله، البوليس بيكبس ومش داخلين عشان يسألوا، لا دول داخلين بقوة علشان يقبضوا على أرتان. اللحظة دي كانت زي الصعقة. أرتان وقف مذهول، ما كانش متخيل أبدا إن الغدر ممكن يوصل للدرجة دي. أما آسيا بقى فدي حكايتها حكاية، قعدت تصرخ وتجري وراه وهي مش مصدقة عينيها. أرتان رغم إن الموقف الصعب ده والكلبشات اللي في إيده ما كانش بيفكر في نفسه خالص، كان كل همه آسيا. قعد يطمن فيها بصوت واطي ويقول لها يا حبيبتي اهدي، انا معرفش واخديني ليه، اكيد في حاجه غلط، ما تخافيش عليا. ونادى على اوندر وجولتان ووصاهم عليها، خلي بالكم من آسيا، ما تسيبوهاش لوحدها ولا لحظه. وهنا بقى لازم نحلل الحته دي دراميا. أرتان هنا بيبين ان هو راجل بجد في عز ازمته خايف على مراته، وده بيبين الفرق الشاسع ما بينه وما بين امير الندل اللي ما بيهموش غير مصلحته بس. آسيا فضلت تجري ورا بوكس البوليس والدموع مغرقه عينيها، ولما سالت جولتان هم خدوه ليه، جولتان قالت لها بتهمه التحريض على قتل هدايه. آسيا هنا حست ان الدنيا اسودت في وشها، وفضلت تقول مستحيل مستحيل، أرتان عمره ما يعمل كده. وركبت العربيه مع جولتان وهي مش شايفه قدامها. وعلى الناحيه التانيه بقى كانت فريده واقفه مبرقه ومش فاهمه ايه اللي بيحصل بالظبط. بس طبعا فريده مش سهله، بدات ترفع سماعه التليفون وتعمل اتصالاتها علشان تفهم الليله ماشيه ازاي. في الوقت ده سمره اتصلت بكراي وهي طايره من الفرح وبتقول له خلاص أرتان راح في الرجلين وفيراري لبسته قضيه موت بابا. كراي طبعا كان بيقوم يرقص من الفرحه وفضل يدبها قدام كافلجين ويقول لها ان أرتان خلاص انتهى، بس هي ما سكتتلوش وبصت له بصه كلها احتقار وقالت له ايه العبث اللي انتم بتعملوه ده؟ الراجل ده محامي وشاطر جدا وهيعرف يخرج من القواضي التافهه اللي انتم بتلفقوها له دي. كراي اتضايق جدا وقال لها انا حاسس انك بتدافعي عنه، بس هي ردت بقوه وقالت له انها مش بتدافع عنه، هي بس قرفانه من لعبتهم القذره ومن اذيه الناس عمال على بطال. وهنا هي بتمثل صوت العقل، وهي الوحيده اللي فاهمه ان اللي بيعمله كراي دوت مفيش منه اي فايده وهيتردوا في وشهم في الاخر. قبل ما نكمل باقي المصايب عايز اسالكم سؤال ومستني اجابتكم في التعليقات. تفتكروا كافلجين ديت ممكن تقلب على اخواتها وتساعد أرتان في يوم من الايام، ولا الدم عمره ما يبقى ميه؟ نروح بقى للحاره وللناس الغلابه. صمد فجاه وقع من طوله في المحل، وبنته إيرام قعدت تصوت وتلم عليه الجيران. صمد كان غايب عن الوعي تماما، لكن لما فاق بالعافيه رفض يروح اي مستشفى كبيره وقال لهم ودوني الفاروق في العياده اللي جنب جامع المركز. ليه بقى فاروق بالذات؟ علشان صمد بيموت من جوه وعنده فشل كلوي وبيغسل كلى ومش عايز يكسر فرحه عياله ولا يبان ضعيف قدامهم. إيرام كانت هتموت من الخضه، وفعلا خدوه وطلعوا جري على العياده وهي بتبكي وبتدعي ربنا يسترها. المشهد ده بيوريك قد ايه الاب ممكن يشيل شيله تقيله جدا لوحده علشان ما يحملش عياله الهم. صراع انساني يقطع القلب فعلا. نرجع بقى لامير اللي عايش الدور. راح خد عربيه خاله ايوب وخلى صاحبه يلبس شيك ويفتح الباب لفيراري على اساس ان هو المساعد بتاعه. فيراري طبعا اتغرت جدا بالمنظر وراحوا يتغدوا في مكان شيك جدا. امير فضل ينفخ في نفسه ويقول لها ان هو شريك خاله في اعمال كبيره، وفيراري قعدت تحكي له عن دراستها للطبخ في فرنسا. امير هنا بيثبت ان هو ممثلاتي درجه اولى، بيحاول يوقع البنت في حبه علشان يدخل العيله من اوسع ابوابها، وهي يا عيني فاكره ان هي خلاص لقت الفارس على الحصان الابيض اللي هيخلصها من كل همومها، وهي ما تعرفش انها ماشيه مع عقرب. المواجهه في النيابه وكارثه المطاعم. نرجع بقى لآسيا وجولتان وأندر وهم في العربيه ورايحين ورا أرتان على الاسم.
آسيا كانت قاعدة مش على بعضها، قلبها مقبوض، وجولتان ما كانتش بتطمنها خالص، بالعكس دي قالت لها الوضع مش مطمئن خالص يا آسيا. الجملة دي نزلت على آسيا زي المية الساقعة وزودت خوفها أضعاف الأضعاف. وهنا بقى لازم نسأل ليه جولتان قالت كده؟ جولتان ست فاهمة الدنيا وعارفة إن لما البوليس يتحرك يبقى في شهادة من أمير وبصمات على السلاح، يبقى كده في فخ مترتب صح. وده اللي خلى آسيا تحس إن أرتان خلاص ممكن يضيع منها. في الوقت ده بقى نرجع للبيت اللي عند فيدان، اللي رجعت لقت طه قالب الدنيا، عمال يقلب في الهدوم ويهبد في الحاجة وكأنه في حالة عصبية غريبة جدا ومش طايق نفسه. فيدان غلبانة سألته فيه إيه، راح مطلع كل غله فيها وساب البيت ونزل وهو متعصب. التحليل هنا بيقول إن طه حاسس بضغط كبير جدا، ممكن يكون بسبب سمرة أو بسبب الديون أو حتى بسبب إحساسه بالذنب تجاه أخته، وده اللي بيخليه ينفجر في أكتر حد بيحبه. وده بيبين لنا قد إيه الشخصيات اللي في المسلسل ده مهزوزة من جواها. نروح بقى لمركز الشرطة. أرتان وصل، وهناك أندر عرف الخبر اللي يوقف القلب. أمير مش بس طلع براءة، ده كمان لبس الليلة لأرتان، وكمان ناوي يهرب بره البلد أساسا. آسيا لما عرفت كده الدنيا لفت بيها، دخلت لأرتان وهو ورا القضبان وملامحه كانت حزينة جدا ولكن قوية، وقالت له يا أرتان أمير غدر بينا والنيابة شايفة إن بصماتك هي اللي على المسدس. أرتان اتصدم صدمة عمره، إزاي ده حصل؟ أنا ما عملتش كده. آسيا بقلب ميت من جواها راحت لمكتب النائب وقررت تضحي بنفسها، وقالت له أنا اللي ضربت هداية بالنار. وأرتان ملوش دعوة، بس أرتان الراجل اللي بجد رفض إن آسيا تشيل شيلته، ودخل النائب بسرعة قبل ما تسجل إفادتها دي وقال له أنا اللي عايز أقدم إفادتي الأول يا سيادة النايب. السيدة آسيا متوترة ومش عارفة هي بتقول إيه. وهنا بقى بنشوف قمة الفروسية، الاتنين بيحبوا بعض لدرجة إن كل واحد فيهم ممكن يتسجن مكان التاني. والنائب طبعا كان قاعد مذهول من اللي بيحصل قدامه ده. بذمتكم يا جماعة لو انتم مكان أرتان كنتوا هتقبلوا إن آسيا ممكن تضحي بنفسها وتتسجن مكانكم، ولا كنتوا هتعملوا زي أرتان وتمنعوها؟ مستني أعرف رأيكم في التعليقات. ونروح بقى لليلة تانية خالص. فراري وأمير لسه قاعدين بيتغدوا والجو رومانسي، ولكنها رومانسية كدابة. أمير عمال يثبت فيها ويقول لها إنه شريك خاله في شركات علاقات عامة وموارد بشرية، وعمال بقى يفخم في نفسه وهو أصلا هوا. وفجأة جالها تليفون قلب كيانها، جان ابنك وقع في المدرسة. فراري قامت تجري وأمير وراها، بس المصيبة الكبرى ما كانتش في جان بس، المصيبة إن فريدة راحت لهداية وقالت له إن المطاعم والحلويات بتاعتهم فيها 37 حالة تسمم والعدد بيزيد، والناس كلها اتنقلت على المستشفيات والوضع بقى قضية رأي عام. كراي لما عرف كده اتجنن، وبدل ما يحاول يحل قاعد يلوم في الدنيا كلها. بس الحقيقة إن دي كانت خطة أشرف ابن عم أبوهم اللي عايز يدمر سمعة المحلات ومن سنين. وهنا بقى بنشوف عيلة هداية وهي بتنهار حرفيا، أرتان في السجن والسمعة في الأرض والتسمم مبهدل الناس. آسيا وأرتان بعد ما طلع بكفالة مؤقتة بفضل الدليل اللي ياسين قدمه ما هديوش. أرتان قرر يثبت إنه أحسن من إخواته وبدأ يدور هو وآسيا على اللي حصل. آسيا بذكائها عرفت إن السواق هو اللي بدل الشحنات، السواق اللي اسمه كامل. راحت لبيته وعملت نفسها غلبان وبتدور على شقة إيجار، وقدرت تدخل بيت كامل وتتعرف على مراته وتعرف نيتهم إن هم بيهربوا. فضلت مراقبة البيت لحد ما أرتان وأندر جابوا البوليس وكبسوا على كامل قبل ما يهرب بالفلوس اللي خدها من أشرف. اللحظة دي كانت انتصار كبير جدا لآسيا وأرتان لأنهم أنقذوا العيلة من فضيحة التسمم. نختم بقى بالجزء ده وده أصعب جزء، مشهد أيوب. أيوب بعت ظرف لكراي في القصر، الظرف ده في صور فرح لآسيا وأمير. الشغالة اللي عينها طويلة خدت الظرف ودخلته أوضة كراي وشافت الصور بالصدفة وشهقت من الصدمة. الصور دي لو وقعت في إيد أرتان أو فراري الدنيا هتتهد. آسيا اللي عمالة تضحي علشان أرتان ماضيها مع أمير هيرجع يطاردها تاني. هما بقى شافت الصور وبدأت ملامح الشر تظهر على وشها. يا ترى هتعمل ايه بالصور دي؟ قولوا لي بقى، تفتكروا هل هوما ممكن تروح تدي الصور دي لأرتان دلوقتي وتكسر فرحته بخروجه من السجن، ولا هتشيلها علشان تبتز بيها آسيا بعد كده؟ انا عن نفسي حاسس ان اللي جاي سواد. نروح بقى لسمرة اللي كانت فاكرة انها ملكة الدنيا لما قربت من طه. سمرة فضلت تتصل بيه كتير جدا وهو ما بيردش عليها، ولما زهق من زنها بعت لها رسالة زي السكينة في القلب. قال لها من الآخر كده حبيبتي القديمة رجعت لي، وانا اكتشفت اني لسه بحبها قوي وما اقدرش اعيش من غيرها.
طبعا طه هنا بيكذب، وهو عمل كده بس علشان يبعدها عنه، لانه حاسس ان هو قليل قوي عليها وما بقتش السكه سكتهم. سمره اتصدمت وحست ان كرامتها اتهانت في الارض. في نفس اللحظه دي شافت طه وهو حاضن ايرام اخته، بس هي طبعا ما تعرفش انها اخته، فافتكرت ان هي دي الحبيبه القديمه اللي رجعت له من جديد. هنا بقى بنشوف قصه سوء التفاهم الدرامي. سمره كرهت طه وقررت تمسح رقمه اصلا من على تليفونها وتقفل الصفحه دي خالص، وهي ما تعرفش ان البنت اللي في حضنه دي هي اللي هتحتاج كليته بعد شويه، وان الدنيا اصغر بكتير مما تتخيل. نرجع للابطال بتوعنا آسيا وأرتان. آسيا وأرتان قاعدين مع بعض بعد ما الدنيا هديت شوية من قصة السجن، وآسيا سألت أرتان سؤال غريب جدا. قالت له أنت تعرف واحدة اسمها ديلار؟ أرتان قعد يفتكر كده ويحاول يجمع الاسم لحد ما اللمبة نورت في دماغه، وافتكر إن ديلار دي تبقى طليقة كراي أو مراته القديمة. الاسم ما كانش مجرد اسم، ده مفتاح لمصايب تانية جاية في الطريق. أرتان بدأ يقلق، ليه آسيا بتسأل عن ديلار دلوقتي بالذات؟ وهل الماضي بتاع كراي هيرجع بقى ويطارد العيلة كلها؟ أرتان بدأ يحس إن الحرب مش بس مع أشرف ولا مع أمير، دي الحرب جوه دولاب العيلة نفسها اللي مليان هياكل عظمية وأسرار قديمة. تفتكروا بقى إن ظهور اسم ديلار في الوقت ده صدفة، ولا آسيا عرفت سر عن كراي هتقلب بيه الطاولة عليه زي ما حاول إن هو يسجن جوزها؟ شاركوني بقى ذكائكم في التعليقات. نرجع للمصيبة اللي مستنية في قصر هداية. الشغالة اللي سرقت ساعة كراي كانت فاكرة إنها كده هبرت هبرة حلوة، بس الحقيقة إنها فتحت على نفسها وعلى آسيا أبواب جهنم. هوما شافت الظرف اللي فيه صور فرح آسيا وأمير. تخيلوا المنظر، هوما واقفة مبرقة الصور في إيديها وشايفة آسيا اللي بتعمل نفسها الست شريفة الخضراء، وهي كانت أصلا متجوزة أمير النصاب. هوما ضحكت ضحكة شريرة جدا لأنها لقت السلاح اللي هتذبح بيه آسيا وهتطردها من القصر ومن حياة أرتان للأبد. بس اللعبة هنا نفسية. هوما مش هتروح لأرتان فورا، هي عايزة تستمتع بكسرة عين آسيا الأول، هتذلها بالصور دي. وده اللي بيخلينا نقول إن هوما دي أخطر بكتير من كراي، لأن شرها هادي وبيتطبخ على نار هادية. في المستشفى بقى إيرام عرفت الحقيقة المرة من الدكتور، عرفت إن باباها صمد حالته متأخرة جدا ومحتاج نقل كلية فورا. إيرام ما كدبتش خبر وراحت لباباها في المحل وهي بتعيط وقالت له يا بابا أنا مش هقف أتفرج عليك وأنت بتموت، أنا هتبرع لك بكليتي. صمد رفض بشدة جدا وخاف على بنته، وقعد يحكي لها عن الدكتور فاروق وازاي ان هو راجل بروفيسور وشاطر جدا بس اتظلم في شغله القديم. صمد خلى ايرام توعده ان هي مش هتقول لطه ولا لآسيا عن موضوع الغسيل الكلوي ده. هنا بقى بنشوف تفكك العيله بسبب الاسرار، كل واحد فيهم شايل هم لوحده وخايف على التاني جدا، والنتيجه انه كلهم بيعانوا ولكن في صمت. بينما بقى لو اتحدوا هيعرفوا يواجهوا المحتلون كويس. بذمتكم يا شباب، هل إيرام هتقدر تخبي سر زي ده عن طه وآسيا، ولا اللحظة اللي صمد هيقع فيها تاني هي اللي هتجبر الكل ان هم يعرفوا الحقيقة؟ وتفتكروا بقى مين فيهم اللي ممكن يتبرع لأبوهم في الآخر؟ نختم بقى بقمة أحداث الحلقة. أرتان وآسيا دخلوا المكتب عند فراري وكراي. آسيا ما كانتش داخلة تتفاهم، دي كانت داخلة علشان ترد الألم ألمين. بصت لفراري وكراي وقالت لهم ببرود يجنن أهلا يا اخواتي يلي كنتم عايزين تسجنوا جوزي. كراي كان لسه طالع من الحبس طازة بفضل أرتان، فكان عينه مكسورة ومش عارف يرد. أما بقى فراري فعملت نفسها من بالها ومش فاهمة أصلا هما بيتكلموا عن إيه. أرتان بص لهم وبلهجة ثقة وقال لهم المرة الجاية لما تحبوا تلعبوا ابقوا لعبوها صح وبلاش غباوة. وفي وسط الخناقة دي بقى دخلت فريدة وهي بتنهج وقالت الخبر اللي نزل عليهم كأنه قنبلة، بتقول لهم الصحافة كلها بره والقضية بقت قضية رأي عام والبوليس خلاص جاي يقفل المطاعم ويشمعها بالشمع الأحمر. الكل وقف مصدوم، الحرب اللي بدأت ما بين الإخوات دلوقتي بتهد الإمبراطورية كلها. الحلقة خلصت على بركان هينفجر، كراي ورا السجن وآسيا وراها الفضيحة وصمد وراه الموت. تفتكروا بقى مين اللي هيقدر يقف على رجله في الحلقة الجاية ومين اللي الصور هتدمره؟ مستني كل توقعاتكم في الكومنتات، وما تنسوش اللايك اللي بيشجعنا والاشتراك علشان يوصلكم ملخص الحلقة الجاية واللي هتكون مجزرة أسرار. أشوفكم على خير، وزي ما دايما بنقول الحكايات كتير لكن سقراط بس هو اللي عنده الحكاية الصح.